السيدات والسادة الزملاء الأعزاء، هنتكلم النهاردة من مكتبنا في القاهرة. في الحقيقة أنا كنت ناوي أكمل الموضوع اللي خاص بالإنتربول وتسليم المجرمين، لأن بالفعل هذا الموضوع بيشغل قطاع عريض من الناس، سواء على المستوى المحلي أو حتى على المستوى الدولي. ولكن أنا في رحلتي لمصر أنا لقيت إني في موضوع لا يقل أهمية، ولكن هذا الموضوع على النطاق المحلي. وأنا هذا الموضوع يحتاج بالفعل لتحليل نفسي قبل أن يحتاج إلى تحليل قانوني. فرغم اللي وسائل الإعلام اتكلمت فيه في قنواتها وبمختلف موزعينها وبمختلف تناولهم للموضوع، إلا أن ما زال الناس تطلع تحويشة عمرها وبتطلع مبالغ كبيرة جدا تتجاوز مئات الملايين وعن نفس راضية بيجي يقولوا لأحد الأشخاص اتفضل استثمرنا الفلوس دي. الكلام ده كلام مش سمعنا عنه ولا كلام احنا بنتابعه في الميديا، ده كلام تواصل معانا العديد عشرات الأشخاص من خلال مكتبنا هنا في مصر. طبعا في عدد كبير جدا، يعني يتجاوز 10 أشخاص لموا أكتر من 500 مليون، خلي بالكم من الرقم، 500 مليون جنيه بيهم عملة صعبة. يعني في ناس كانت بتدفع بمئات الدولارات وفي ناس كانت بتدفع بالجنيه المصري. وأنا في الحقيقة اندهاشي مش من إن في واحد لم فلوس الناس ونصب عليهم مسافر، لا، أنا اندهاشي إن هذا المسلسل ما زال مستمر وما زالت الناس تثق في هؤلاء الأشخاص عن ثقتها في الحكومة وعن ثقتها في البنوك وعن ثقتها في أي أعمال استثمارية يدخل فيها العقارات ويدخل فيها الذهب ويدخل فيها كل الكلام ده. هذا انعدام الثقة الحاصل ما بين الناس، خصوصا حتى في القرى وفي الأرياف، وما بين القنوات القانونية والقنوات الشرعية لاستثمار هذه الأموال، هو ده اللي لازم يتعمل عليه أبحاث، هو ده اللي لازم يتعمل عليه تحليل نفسي واضح. إيه السبب في كل الكلام دوت رغم كل التحذيرات والتنبيهات؟ أكيد في مسألة أو في خلل ما موجود هو اللي مخلي الناس تتجه هذا الاتجاه. والغريب في الأمر بإني أنا سمعت من بعض الناس اللي جم مكتبنا على أساس إن إحنا نقوم بالدفاع أو بمعنى صح اتخاذ الإجراءات القانونية ضد هؤلاء الأشخاص، يجوا يقولوا لنا كلام غريب جدا، كلام يعني مع الوقت الطويل اللي احنا قضيناه في المهنه ديت، يقول لك انا مش عاوز اذيه، انا مش عاوز اعمل بلاغات فيه، يعني ممكن تدخله السجن. طب انت عاوز ايه؟ انا عاوز بس اوصل له عشان ياخد فلوسي. يعني طب انت ليه كل الحنيه ديت يعني بالنسبه له؟ انا اصلي يعني احنا قعد معانا فتره طويله تتجاوز 10 سنين و13 سنه و15 سنه، وكان بيشتغل وكان بيدينا يعني ارباح عاليه جدا. الكلام ده منين؟ وفين المظله بتاعت الدوله وبتاعت الحكومه على هذا النوع من المعاملات الغير قانونيه؟ يعني لما تبقى مثلا قريه باكملها يتجاوز عددها عن 50 أو 60 ألف شخص، ويتعاملوا ومفيش بيت في هذه القرية إلا وطلعت فلوس وادتها لهذا الشخص ويثقوا فيه ثقة عمياء، ده سببه إيه؟
وهذا الإحجام عن دور الدولة ده برضه سببه إيه؟ إحنا بنتكلم في قضية قانونية، ولكن على الاتجاه التاني لابد أن يكون دور الدولة واضح، مش واضح، حالة من عدم الثقة إحنا مش عارفين إيه سببها. ونتمنى إن يعني أجهزة الدولة حتى من خلال الجمعيات الاجتماعية، جمعيات التضامن، من خلال الدور المجتمعي لبعض رجال الأعمال أو رجال البرلمان أو الناس المشايخ في الجوامع، إن يخشوا ويدلوا بدلوهم في هذا الموضوع، علشان هذه أصبحت بالفعل ظاهرة تستحق المناقشة وتستحق الدراسة وتستحق بإن يتم تسليط الضوء عليها. ليه أنا لو ما عنديش فلوس، عندي فلوس وعندي مبالغ كبيرة وأنا زايدة عن حاجتي، ليه ما اروحش استثمرها في عقارات؟ أو ليه ما اروحش إن أنا استثمرها في ذهب؟ أو ليه ما اروحش إن أنا استثمرها في أولادي في تعليم محترم مثلا؟ ولكن بإن هذا الاتجاه إلى محاولة الربح السريع دي مسألة بالفعل تستحق الدراسة. اللي أنا عاوز أقوله في نهاية هذا اللقاء بإن يا جماعة الإجراءات القانونية من خلال الانتربول يستطيع أن يتم إعداد ملفات استرداد لهؤلاء الأشخاص اللي هم خدوا أموال الناس ديت وطلعوا بيها خارج الدولة. لابد أن يكون هناك تعاون، يعني القرية اللي اتاخد منها أزيد من 200-300 مليون لابد أن يكون في تعاون ما بينهم وبين بعض، لابد يكون في بلاغات جماعية تتعمل اللي على أساسها هتتعمل المذكرة بتاعة الاسترداد تقدم الانتربول، ونشوف الشخص دوت من خلال المطار ومن خلال حركات الدخول والخروج سافر لأي دولة، بيتم طلب الانتربول ليه وبيتم استرداده. أكيد هذا المبلغ الكبير يعني إذا تم تحويله أو تم مازال موجود داخل الدولة بشكل أو بآخر، يعني من الممكن أن يتم سداد حتى ولو جزئيا. المسألة ديت زي ما أنا أكدت وبأكد تاني تحتاج لدراسة من كل الجوانب، اجتماعية وقانونية ونفسية، تحتاج لتوعية من نوع مختلف. هذه التوعية التي تبث من القنوات الإعلامية ليست كفاية وليست مقنعة للعديد من الناس، لأن هي أصلا الثقة مفقودة في هؤلاء الأشخاص اللي هم بيطلعوا لنا بالليل على برامج التوك شو وبيحاولوا إن هم يعني يمثلوا دور الحكيم والواعظ للمجتمع. الثقة فيهم من الأساس مفقودة والناس لا تعطيهم أي اهتمام. النواحي القانونية لابد أن يتم التمسك بها، وهقول لكم احنا خدنا بعض الإجراءات القانونية مع بعض الأشخاص بهذا الشكل من خلال مكتبنا وفي أعمالنا في القاهرة، وإن شاء الله هنتابع معاكم الأخبار في الحلقات القادمة. شكرا جزيلا، وحبيت ان انا انوه عن هذا الموضوع، وسنعاود في الحلقات القادمة الحلقات بتاعتنا المعتادة عن القضايا المختلفة. شكرا جزيلا، اشوفكم على خير.